سلام la famille، جمعه مباركه. كما كتشوفوا مباشرة من بيم غادي ن partage معكم العروض ديال اليوم الجمعه. العروض راه وطنية في جميع محلات بيم. كما كتشوفوا بيم جاب مجموعة ديال المقالي وطنيجرات. بالنسبة للناس اللي déjà خداوهم وجربوهم يخليونا في التعاليق باش نستافدوا كاملين. وبالنسبة للمقالي جابوا الحجم الكبير والمتوسط والحجم الصغير. بالنسبة لهذه راه الحجم الكبير. بالنسبة للثمن، بالنسبة للكبيره راه دايرة 100 درهم، وبالنسبة للحجم المتوسط داير 80 درهم، وبالنسبة للحجم الصغير راه دايرة 70 درهم. هذه اللي سنوريكم دابا. بالنسبة للصراحه راه ثقال. هنا شوفوا كيفاش تيجيو كاملين. هنا زايدة وحده، راه كاينين غير ثلاثة. هزت لكم شوفوا الطنيجرات، كاينه هذه الحجم المتوسط كدير الثمن 120 درهم. بالنسبة للغطاء ديالها راه ديال الزاج. وكاينه هذه الكبيرة، بالنسبة للكبيره دايرة 140 درهم. اللي كيشوف قناتي اول مرة ما ينساش يدير واحد الاشتراك باش يوصل كل جديد، وإلا عجبكم الفيديو خليوا لي واحد ال like. شوفوا معايا هذه كتجيب الغطا ديالها راه حتى هي عالية. هذه كدير 140 درهم. كاينه حتى هاد المقله هذه اللي كتجيب الغطا ديالها وغارقه، صراحة هذه زوينة كتجيب 140 درهم. بالنسبة للكاسرونيس كاين الحجم الصغير والكبير والمتوسط. كما كنشوفوا هذيك كنوريكم دابا الصغيرة، اليديات ديالها راه ديال بلاستيك وصراحة ثقال. بالنسبة للحجم الكبير داير 90 درهم، والحجم المتوسط 80 درهم، وبالنسبة للحجم الصغير كدير 70 درهم. بالنسبة لهنايا زدت لكم شوفوا هاد الصيكان هادو اللي جابوا ديال القطيفه، جابوهم في الالوان. كاين هاد الخضر، كاين هاد الموطارد، وكاين ال saumon. كيجيو بالثمن ديال 80 درهم. بالنسبة لهاد المنطات هادو راه خفاف. كاينه هذه كتجي في اللون ال gris بارد. بالنسبة للالوان الاخرين لقيتهم خداوهم الناس. بالنسبة للمنطه راه دايرة الثمن 124 درهم، فيهم 4 ديال الالوان. هنا زدت لكم البيجامات. هنا جابوا تشكيله ديال البيجامات. كاينه هذه اللي كتجي فيها ال col V والالوان مختلفين، وكاينه هذه اللي كتجي فيها كصطيفات وفيها داك الجيب في الجنب والثوب ديالها زوين. كاين هاد الموف، كاين هاد ال saumon. الصراحة خداو منهم الناس. بالنسبة لهذه راه كتجيب سروالها حتى الاخرى بسروالها راه دايرة الثمن 120 درهم. بالنسبة لهذيك اللي فيها ال col V راه دايرة غير 100 درهم، والالوان راه فيهم 4 ديال الالوان، وفيها من ال S لل double XL. بالنسبة لهاد ال panier ديال الخبز كيجيب الثمن ديال 40 درهم ديال الخشب، هذا كان في العروض السابقة. باقي عندهم هاد البلاطو هذا اللي كيجي في ال noir وفي الجنب بال doré. شوفوا قداش كيجيب الثمن ديال 34 درهم فاصلة 90. وبالنسبة لهاد الطبق التقديم كما كتشوفوا كيجيو هاد الزليفات مع دوك السيبوره مع داك البلاطو في الخشب. بالنسبة للثمن ديري ليه 75 درهم راه نقصوا فيه. البطاطس هادو كيجيو ب6 دراهم فاصلة 50، وكاينين هادو كيجيو هكا مربعين كيديروا 22 درهم، كيجيو carré. كاين هاد الكيسان ديال العنبه، هادو moyen، الحجم المتوسط، كتجي ال paquet فيها 6 ب 17 درهم فاصلة 90. هنا زدت لكم المواد الغذائيه، غادي نشوفوا غير العروض اللي فيها تخفيض. بالنسبة لهذا الرايب هذا نقصوا فيه، داير 4 دراهم فاصلة 90. بالنسبة لهاد ال paquet هذه ديال كيري، فيها 8 ديال القطع، كتجيب 14 درهم فاصلة 90. وكاين هاد ال fromage la hollandaise، كتجيب الثمن ديال 11 درهم، كانت ب12، فيها 8. بالنسبة لهاد ال paquet هادي ديال la hollandaise classique، كتجيب 16 درهم فاصلة 90. وبالنسبة لهاد الالعاب هادو ديال الوليدات، كانوا déjà في العروض السابقه. بالنسبة لهادي هاد فيها اكسسوارات ديال الحلاقه. بالنسبة لهادي كتجيب 100 درهم. بالنسبة لهاد الفروماج هذا cheesy، كيجيب الثمن ديال 28 درهم. وكاين هاد البواطه هادي فيها القشده الطريه crème fraîche، نقصوا فيها، كتجيب الثمن ديال 8 دراهم فاصلة 50، كانت ب 12 درهم قبل. وبالنسبة لهاد ال nettoyant هذا ديال ماكسي، هذا ديال الحامض، كاين في نكهات مختلفة، كيجيب الثمن ديال 10 دراهم فاصلة 90. وبالنسبة لهاد الكاليون هذا فيه بزاف، كاين هاد ال orange، كاين هاد الموف، وكاين حتى الخضر. هذا الصراحة معطر، كي ريحه تاعو زوينة، كيجيب 16 درهم فاصلة 90. وهنايا كاين الالعاب اللي العروض السابقة، جابوا العاب بزاف ديال الوليدات الصغار. ما تنساوش يا البنات like الفيديو. وهنا تنقول لكم السلام عليكم، حتى نتلاقاو في الفيديو الجاي ان شاء الله.